يومين سمعنا كلام وتنظيم صار لازم نلقيلن حل فكري شي بابور كبير يحملهن كلن ويفل ساعتها بيرتاح البال وبيصفى قول الموال دور هالبابور وصير محصان مين صفيهن وصفيهن وصيحهن مشويرهن وبيعدهن على المي تشكشهن اصحاك لعنك غدون لا ترجعك راح تنسى ايش؟ حيو الزوار والسهرة حيو البيض العباير حيو اللي صار والسمرة عم تنده بالبشر حيو الفرسان حيو الفرسان اللي تربوا أرض الإيمان ترب حي لبنان اللي شعبه عم بيغير مصار يا حلوة مولدني وعلى السهر اسمي راحت سني وطلت سني وعم تكبر يا علي عيون تجرح بالحلا وخيال يرمح بالفلا طلت بارقنا على غر جبل الطاير ضو المنارة على الهدى يا حارس الليالي مركب حبايبنا اهتدى عشطوطنا الغوالي ولبنان راجع بالحلقة ملو لبنان راجع بالكبر ملو الشوارع والشجر يضحي خطر يكتب خطر ويدهب يكتب خطر يمحي خطر يكتب خطر يمحي يكتب خطر يمحي خطر ويدهب المناير يا حمام طارت يا حمام طارت فينا الغنية يا حمام سلمني على الصبية يا حمام طارت فينا الغنية يا حمام سلمني على الصبية سلم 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 صوب روح جبي منها عالمي جبي منها عالمي صوب اسطوح سهراني فوق اسطوح صوب اسطوح مكتوبة غلط فوق اسطوح سهراني بالكرامي والمجروح عم يتذكر اسامي بده يبوح والقصيدة منسية سلم يا حمام سلمني على الصبية يا حمام سلم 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 عليها عليها سلم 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 واحكي يا صغيرة عالحب صغيرة ومولداني عالحب مولداني ومكبرة سلم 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 لا بس احنا عقد الاربع فرسان هي القلق يلا اربع فرسان شو؟ ما انا قاعد اتذكر الاغنية عشان لا لا سوينا احنا انا وياه وهني اربعة نحفظهم مين ما حكى ذات كلمة طلع يعني أنا إيه عب المسرح طيب أوكي شوية كده بس أسمع تذكر الأغنية أربعة فرسان من لبنان نزلوا على الساحة فرزوا في حلو أربعة فات من مجان قالوا الدنيا الناني غنوا تاي على البنيان وتوسع المساحة يا من فلغيم باب الريح على الخير وبالخير وحبيبي وبالضايم ما انزيح رايتنا العالية غلال العيد غلال تزيد شو؟ غلال العيد غلال تزيد يا بلادي مهما علينا البحر يصيح مهما علينا البحر يصيح مهما علينا البحر يصيح نرجع عليك سباحة يا جبال الأرز يا شربين يا جبال الأرز والشربين يا تلج العلالي يا صياح الديك بيصنين يا كرم وموالي النايم وحب قلبي نوح يا بلاد الغوالي للدستربيا لو كانت انه انت I make you sit on a chair and I tie your hands to the chair and I sing to you Because Disturbia, it's a messed up song. I blame for you, I know. I'm not sure. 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 I'm talking about this song. انا ابلان بتربط وحطيني على السوس حتى بنزلني من فوق مربط ضل مربط على الكرسي مربط اربع اصوات والله نو والله لو الاغنية كانت كاملة بس انتهي في الاغنية سبعة اسم الله علينا اسم الله علينا اسم الله عشان ما يحسدونا ابلاك ملحرش ناو ناو سافا بعد ما قعدت ساعة جنبك ببص فيك وبعبرني جليس على وشي ساعة جنبي وبغني امتي زي القرد ويك اب ويك اب ويك اب يعني مش مالي عينك في اتنين هنا عمال بيغنوا
مش عارف. وبعدين الراجل ثاني يا زلمه وترقص لكم انت على الغنو؟ لا بس ليش قامت كذا وصحت؟ معناته مو قاعدين نغني لها احنا اصلا. مش بتغنوني انتو؟ مش بتغنوني؟ للإعلان على الـ NBC الفضائية اللبنانية يمكنكم الاتصال بروتانا للخدمات الإعلانية.